السلام عليكم الاخوان الكرام. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش كنهبط frein à main. Frein à main الدور ديالو كيشد جوج الروايد اللورانيين. الا بغيت نهبط frein à main، اول حاجة كنديرها خاصني نطلع الفوق شويك، نبرك على البوطونه ونهبط. هذه la bonne méthode. ملي كنسالي السوغان وكندير point mort باش نسكت السيارة ديالي، الا بغيت نطلع frein à main خص نطلع frein à main بهاد الطريقة هادي هكا. ضروري تسمع هاد الطرطيقه اللي سمعتو. الا بغيت نهبط كنهز، نبرك على البوطونه ونهبط. هنا الا بغيت نطلع frein à main خاصني نهز direct. باش نهبط كنهز، نبرك على البوطونه ونهبط. كاين بزاف ديال الناس ملي كيبغي يطلع frein à main كيبرك على البوطونه هكا هاك وكيطلع شي ها ما كيشدش. ملي كتبرك على البوطونه وطلع ما كيشدش مزيان. ها شي كيفاش كي يوقع هذا ال frein à main ما كيشدش، يعني غلط. ها ما كيشدش مزيان. بغيت نهبط frein à main نهز، برك على البوطونه ونهبط. بغيت نطلع كنطلع عادي. هادي la bonne méthode.